ሶስት ሰውን ህይወት ለመጥፋት ሰበብ የሆነና የባካችሁ እናንተንም እንዲያጋጥማችሁ ይህንን ቪዲዮ ላይክ ሼር እያደረጋችሁ ለሁሉም ህይወቶቼ እንዲደርስ ፈልጋለሁ ማለት ነው። አንዲት እርጉዝ መዳምና የ4 አመት ልጇን አንድ ላይ አብረው አንድ ቀን ነው ህይወታቸው ያለፈው ማለት ነው በዚህ ነገር ምክንያትና እናንተም ላይ እንዳይደርስ ባካችሁ። ወይኔ በእውነት በጣም ይከብድ። እግዚአብሔር አምላክ በዓል ያሐልውና ወጽሐ ካብ ምትራ ፈጣሪ ያሐልውና ክብራት ሕዋተይ እምበር በተለይ ንሕና ኣብ እንዳሰብ ንሰርሕ በተለይ እንዳሰብስ ኣብ ዓዲ ዓረብ ንሰርሕ ሰባስ ንሕና ድኽም ኢልና ከድና ሻወር ዳቕለቕ ኢልናስ ናብ ዘመደቀሲ ኢና ንጓይ እምበር እዚ ሻወር እንታይ ኮይኑ እንሄው እዚ ሰኻና እንታይ ኮይኑ ሰኻና ማለት እዚ ማይ መውዓዩ ማለት እዩ እንታይ ኮይኑ እንሄው ምናምን ድልና ቸክ ንገብርን ግን ፈጣሪ ባዕሉ ሓሊፈ ይስተኻኽለና ባዕሉ ሲ ካብ ክፉእ ነገር ይሓልወና እምበር ብጣዕሚ ይኸቢድ። ንሕና እንታይ ፈሊጥና ኣለና ኣነስ እዛ ቪድዮ እዚኣ ምስ ረኣኹ ነፍሰይ ክፈርሐላ ጀሚረ ማለት በቃ ተመሊሰሲ ክርኢ ናረኣኽቦ ውዒለና እዚ ናይና ሰኻና ሽንተ ዘሎ ባዕሉ ሲ እንተ ሓደ ብጣዕሚ እዩ እንትን ኢሉ በቃ ደሪቑ ከምዚ ጨዋማ ነገር ኮይኑ እንተ ሓደ ግን ሓድሽ ቀይሮም ኣለውና ልክዕ እታ ቪድዮ እዚኣ ምስ ረኣኹ ኣነ ባዕሉ ሽንት ቤት ቸገይረ እዮ الناس واي بتشافت أري حلونا بقولت حدا كزيكم زي عين النجار فيديو كرخله يفرح جن رسع عند رجليه بقى رسع ينبر نجزي بالتحميز فرح كل شنديتات كيرة تشجير يفتشوا مع التمالة بتشاف تعمي خبير سلام تاي رسعخن أما العالم تركو نيشانالي فتوات كبران انتخاتات التي ببزلهم وسلامكم يسحلي እንኳን ድማ ናብ ቻናለይ በሰላም መጻኹም ናይሎ ማዓንቲ ቪድዮ ዝኸውን ደሞ ከምቲ ኣፍቲ መእሰዊ ዝረኣኽምዎ ማለት እዩ ብጣዕሚ ከቢድ ብቻ ያው በአማርኛ ገሊጻቱ ዘላ ናብ ትግርኛ ከትርጉሞ ካለኹ ማለት እዩ ሓንቲ ዓረብ ምስ ወዳ ያው ንብሰ ጽሩያ ነራ ሳልሳይ ኣከብዳ ዘሎ ማለት እዩ ሳልሳይ ኣከብዳ ዘሎ እዮም ህይወቶም ሓሊፎም ዝነይ ብጣዕሚ ከቢድ እግዚአብሔር ኣምላኽ ነፍሶም ይመሐሮም ክብል ይፈቱ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብየማናይ ኢዱ ይቀበሎም ብጣዕሚ ከቢድ እውነት ሳልሳይ መስክል ተደቃያ ህይወት ሓሊፍ ብጣዕሚ ከቢድ ስለዚ እዚ ዝኾነሉ ምኽንያት ለማዓንቲ ዘምፀን ዘሎ ቪድዮ ማለት እዩ ኣብ ሽንት ቤት ሌልን እዚ ሰኻና ዝበሃል ማለት እዩ ሰኻና ማለት እዚ ተንጠልጥል ዘሎ ጻዕዳ سخانة مالت بعربيو بتقرنيا لهم موعي ماي جن موعي ماي خوي نسي إذا تنقلت إلى زلفتي مندر مالت متى سامن عرب نسرح كم زي ولا جزا يلن هافتام يكون دخا موعي زي بلهم يلن ولا عفكشنا له عفشن تويت بقى أبوز رحمة تقوملو أكارين دعيز اللي مثلاً سلازي إذا عرب مالتيو كتحدث مساعتوات إيا زي انتن فنديو أقات الوقت زاوير عملاك خابرين قتنيا كوحمانا قريم حارنا أمنات بالتعمي خابير بالتعمي مالتي بسمام كمتي أفت ما توزرهم وبلاويس منامن تسبسي وميهم إنا زرعنا يلنا بتشاب التعمي خابير إننا كبرات حواتي تايدي لما عنتي تا فيديو مسرحتي بهاي تايديا نحنا ندا مدام سرح نوعد يدخمنا بزح نجر الناس قد هذه بنا خيدنا شاور نجبر كاو مجونا نكون كيمل عناسي كبدنا نكون تأميلنا كبدنا كي عنقلنا شاور جيرنا تحاسبنا نافذ مدق قصيتنا إنا نقواينا عارتنا إنا نقواينا إرمي شاور مقبرنا التشاور تقبر على شنت بيتكن كمين هو تعيديو تاينيو استحاخل الكنسي شكت قبر لكن ويك عني أكرمت كزي فلت أندية بتعم قريو إنما جمرة وعي مخانة شكت قبر أمه خاوزي ما برهم مدفن تدفع مالتي زي مولعي نستدفعه كنياتم تي ماي موعي وعيون دحر راس أنا حنا بزح ساعات هاتي أنا حنا قد مولعي لكن وعيو عشان 4 ساعات كيف تسلازو خانا عفتها تحس أبقى ساعات عفتها تحس أبقى تايم مالتيو اتامريت ما زاويت انت عزو ما خاو شاور كنت قبراتو ما اي ازقزن شجره يولد እና ከምዚ ጌርክን ዓርሰኽን ሓልዋ ክብራ ሕዋቲ ብጣዕሚ ከቢድ ደንጊፃ ዛ ቪድዮ እዚኣ መስራእ ኸዋሲ ከይደት ሽንት ቤት ቸገርዩ ምናምን ይገርመኩም ዝኾነ ሕማቕ ነገር ተርእየ ብጣዕሚ ይፈርሕ ተሪለ ተዘይረሲዐየ ብጣዕሚ ዝፈርሕና ቸክ ይገብረሉ ከፍቱ ቪድዮ ርዕይስ ክልተ ቦታት ኣለዋ ዝሓንቲ ሓዳሽ እያ ትመስል دحنا بزحس يدرأي تحرجن بالتعمي يدريقو حزي كبالا شخل خميري بزح عمت هذيك بزح زي كوسر كله تتبو
نايز عدي ماي بايزوي جويو مايم جويو أنا أزي ماي دمو أزي ماي مفلحي موعي بزعد دمو زخونا نجاري أسول مفتوش زخونا ماشي نص عليو نصها بجزي أتزي تغيره بدعم حدا جايزة متس إنه يري إلا خو حدث كم زي عفتي صعدا مقطعت أمزلو عفتي مفتح معت أو نزلس كم زلوا صعدا نجار كوينو بق أحس بالكاس شخص نجاري يمثل إنه نسا كل جزء كتغير لتا حز نينا شاور نينا شنت بيت كيرر إلا خوس إذا حنت حداش تحنت جن بق خمزي درجة كيدو مالتيو بس خو نجار كبير نجار نخطة بالكاس كيدو بتقسيبل إنه بتعمي خبير زيات نجرس تشكت جور لكن كبرات حاتيكم إنه حدش أريجليو تشكت جور لكن كأودي أمكن نمرامكن زي كم زي خمسين هم زي يغيريو تغيريو لهم دي حركة خيو زحل كن نمرامكن تنقرأ لكن بر بتعمي خبير أنا بق أمنيت أمن حزي فريد يافتا بدي خير مسر أحوا مسهم أحوا دنجيزة كيدا تشجيرو تشنت بيت مالتي إنه كرت يشاور درجة أريجي إذا بزحي خواني تحنت تبغى أحد يسلم بر كل أريجي زلنا شنت بيتكم بخمس جيركن تشجيرو أقول لك زيت حتى خلخن زي ما برهن مدفن أنزنا مرة أوف ورا أطفاء مالتيو بتشافت أري وزي خكام أري يمحرنا بدعمي خبير إنك بتزعم مالتيو نايا كرات حاتي ناخد أنا إلى فيديو سريع ناب محازتكم ناب حواتكم رمو شير بلو وبتلي أعد عالم نسرح مكنياتهم دخلنا إنا نوع كيدنا شاور نقبر تايني كميني أينر إنا كل جزيك إرمياس نسخوا نجرس تشكن قبر لنا مالتيو ياو بعوي فتعري حلونا اليوم نحنا وين تحت فتعري عرسنا كنحلو لنا مالتيو نبتشا نكبريو كبرات حواتي نيلو معان تفيديو زي أتمثلني راتم هيركم لاقوم نقر سميعهم لا تخنو تسفى يقبر رمضان انقدي قويت إنانيو ناي رمضانيو زنبها قانزا لايكرتا يردك نيلو تسفى يقبر رمضان دك إسكاي تدك إسن نكبرات حواتي درو 15 معلتي بزحنا هنا 15 معلتي ايات قارينا زلا انا تحديث لقبلني قطر ترقس ليتي بخفي الكات حضر انا حزي ساعات حزي كندي ساعات كوينيو ساعات 10 خلتن فرعان كوينيو ساعات 10 خلتن فرعان يزرقس زلا وتري انا تومناتي ساعات عبيت سلازخون تمرت منامني ولا من كفي لي زحضر كاو اثر دمو زي لمرفق دي خوينه ترقس بزحي مصنن كاو ميزن مشوت دمو بصراحه غسي دقاسي مصني ركمن بچا يبها أقول له نعوي كرتاه ترداني يخن إذا تسفى يقبر إنه بتشابز خوانا سلامكم يبزحلي كفرات حواتي سسنايو باي باي.